السلام عليكم الإخوان. كاين ناس ياسر نشوف فيهم ما على بالهم، ما عرفوش كيفاه يديكلاريو لأول مرة. راح نشرح لكم درجة درجة بشوية خلاو بالعربية ونفهمكم بيان. أول حاجة نديرو بيها نتيليشارجيو الفورميلار، اسمه فورميلار 2043. هذا الفورميلار تاع الناس اللي ما عندهاش ان نيميرو فيسكال، ما عندهاش نيميرو تاع الضرائب، ما جامي ديكلارات، اول مره راح تديكلاري. تكتبوا في جوجل 2043 فورميلار، تخرج هكا راهو كتب فورميلار نيميرو 2043 اس دي. تيليشارجيوه، فوالا تيليشارجي. ابخي تفتحوه. الناس اللي عندها بيسي دير في البيسي، والناس اللي عندها غير التليفون تخدم التليفون برك يكفيها. وتيليشارجيو ديما هذا ادوب اكروبا باه تقدروا تكتبوا في وسط البي دي اف. فوالا راح يخرج لكم هذا. هذا واش اسمه دوموند دو نيميرو فيسكال اي دو تو بيرسوناليزي دو بريليفمون على لا سورس. يعني هذا لو فورميلار دوموندي بيه ان نيميرو فيسكال، يعني الرقم تاع الضرائب. وكي ديكلاري من تحت قداه خدمت في العام، هما يشوفوا لك لوطو اللي راح لوطو تاع لامبو تاعك حسب المدخول تاعك. المهم نعمرو هذا لو فورميلار كامل، ابخي نديرو فاليدي امبريمي. واذا في التليفون جوست نخرجو من هذا ونديرو انغيجيستري. هذه هي اول حاجه نبداو بها. الناس اللي ما تعرفش فرونسي راني قاعد نوري ليهم هما. هنا مكتوبه marié ou paxé si vous souhaitez opter pour l'application d'un taux individualisé de prélèvement à la source pour chaque conjoint coché. يعني الناس اللي متزوجة ولا الناس اللي دايرة عقد هذا تاع لو باكس وتحب كل واحدة ديكلاري وحدو تكوشي لهنا. الناس اللي ماهيش متزوجة ولا ما تحبش كل واحد يديكلاري وحده، يعني غير الزوج اللي راح يديكلاري ولا غير الزوجة، ما كان لا يكوشي هذه. ابخي الايتا سيفيل ديكلارون، شكون اللي راح يديكلاري، مسيو ولا مدام، هذه هاي باينة. ابخي لو نو ديزاج هو اللقب تاع الزوج، لقب تاع الزوج تاعك. الناس اللي متزوجة والناس اللي سيليباتير ماشي متزوجة، تعاود تكتب لو نو دو نيسونس، تكتبو في لو نو ديزاج. كيما انا سباعي، يعني نكتب لهنا سباعي والفوق سباعي، سينون بعد الفورميلار يولي ما يفوتش. لو برينون هو الاسم تاعك، لو نو هو لو نو دو فامي، ولو برينون هو اللقب، هو الاسم. الاسم هو وليد باغ اكزومبل. لا دات دو نيسونس هذه نديروها، فوالا هاي اون دات، نديرو اون دات صحيحة. باغ اكزومبل 1992 هكا. ابخي لو ليو دو نيسونس، هذا الناس اللي والدة في الخارج كامل دير 99. ابخي هنا لا كومين ولا لو بي، الجيري، تونيزي، ماروك، فوالا. والناس اللي عندها مثلا الزوج تاعها وكل واحد يحب يديكلاري، écrivez ليزيبلومون اون لتر كابيتال. ايه وتكتبوا كل شيء اون ماجيسكول. ديكلارون دو، هذه واش هي. هذا باغ اكزومبل الناس اللي متزوجة وكل واحد يحب يديكلاري كل واحد. كي تكوشي على هذه الفوق، دونك تديكلاري هنا وتديكلاري هنا، فوالا باه نكون واضح. انا فوتخ تليفون، دير التليفون تاعك لهنا، الميل تاعك صحيح. ابخي لادريس النيميرو، لهنا النيميرو تاع لادريس، كود بوستال، هنا لا كومين
par exemple Versailles, Paris, Cergy, je sais pas quoi. لهنا la commune تاعك par exemple كيما أنا à Versailles. لهنا تاريخ تاع اليوم. هذه si vous souscrivez ce formulaire au titre d'un mandat indiqué. هذه مثلا إذا كان واحد متطوع قاعد يدير قاعد يديكلاري لشخص معين، يكتب لهنا شكون هو هذا الشخص اللي قاعد شكون يكتب لي زانفورماسيون تاعو، لو نو برينو والاخر. هنا سيتي ابخي شي هو هذه من الصباح يتخرج لي شي بغيت اخويا صاي ليسونسيال. بعدا نروحو لهنا سيتياسيون دو فوايي فيسكال، يعني هذه سهلة. اللي ماغيي يكوشي على ماغيي، اللي ديفورسي سيباري يكوشي على هذه، كوشيو على وحدة فيهم. Après, la situation pouvant donner droit à une demi-part supplémentaire. Célibataire, divorcé, séparé, veuve. Vous vivez seul au 1er janvier ou là au 31 décembre. En cas de divorce, séparation, rupture de pacte sans condamné, vous avez un enfant majeur non rattaché. لهنا الناس اللي عندها ولد ماهوش مطاشي معاها في الدار، ولا عندها ولد ولا عنده ولد مات بعد لاج تاع 16 سنة، هذوما تاع الحرب، يعني مات في الحرب. Vous avez élevé cet enfant pendant au moins 5 années au cours desquelles vous vivez seul. هذا par exemple واحد متبني واحد لمدة أكثر من 5 سنين، كي كان ساكن وحده ولا كي كانت ساكنة وحدها. ليسونسيال هذا قليل اللي كيما هكا، اللي عنده يكوشي هنا، اللي ماهوش لوكاتير وما يكوشيش. Après هذه تاع لا بونسيون titulaire d'une pension militaire pour invalidité de mois 40. هذه اللي عنده بونسيون. Votre conjoint remplit ces conditions. هذه inclusion. اللي عنده لا بونسيون تاع l'invalidité يكوشي، اللي ما عندوش ما يكوشيش. Après اللي عنده لا كارت تاع كومباتون، هذه محسوب تاع الناس الكبار، يكوشي ولا ما يكوشيش. essentiel. Après لهنا parents isolés. Vous êtes célibataire, divorcé, séparé. Vous vivez seul avec vos enfants ou des personnes invalides accueillies. لهنا اللي عنده مثلا المرأة ولا الراجل اللي ساكنة وحدها، parents isolés يعني مرأة وحده ولا الراجل وحده، واللي متكفل بلي زونفون تاعو، اللي عنده في الدار تاعو دي زونفون متكفل بهم، ولا دي بيرسون انفاليد، يعني دي بيرسون انفاليد يعني واحد معوق. مثلا عطينا مثال برك، سمحوا لنا الكلمة، نديرو نكوشيو لهنا، واللي عايش وحده ما يكوشيش. فوالا كي تكوشي لهنا يعني لتحت بيرسونا شارج، راح تقول قداه نعبد راه ساكن عندك. في الاولى مكتوبه اونفون ا شارج، نومبر دونفون نو ماريي دو موان دو 18 ans، يعني الولاد اللي اقل من 18 سنه، ولا مثلا لي اونديكابي تكتب قداه من عدد. اللي اكثر من 18 ما تكتبهمش، راح تكتبهم بعد كلكو سوا لاج، دير هنا قداه. مثلا انا درت زوز مثال برك، واحد والد في 2009 والاخر في 2007. Après, dont enfant titulaire de la carte d'invalidité. هي هذوما اللي عندهم la carte d'invalidité. تكتبوا par exemple إذا كاين. Après, enfants en résidence alternée ou à charge partagée. Nombre d'enfants non mariés de moins de 18 ans ou handicapés, quel que soit la... هذوما les enfants par exemple à charge partagée، يعني
ساكنين مرة عند الأب مرة ساكنين عند الأم. ما عرفتش كيف نشرحها ليسونسيال. هاي واضحة. autre pension invalide vivant sous votre toit. باغ اكزومبل هنا اذا كان مرا كبيرة هانديكابي ولا مانيش عارف عايشة معاك، تزيد تكتب لها هنا قدا العدد تاعها، قدا العدد تاع العباد هذو، ومن بعد دير لا دات دو نيسونس تاعها. ابخي شاكين rattachement d'enfants majeurs ou mariés. هنا الولاد اللي اكثر من 18 سنة nombre d'enfants célibataires majeurs sans enfant. الولاد اللي اكثر من 18 سنة وسيليباتير وبلا ولاد، تكتبوا لهنا قداه الفوق لهنا. اللي عنده يكتب باغ اكزومبل واحد اللي عنده مثلا واحد والد والد مثلا ولد عمره 19 سنة وماهوش متزوج عايش معاه. ولا نومبر دونفون ماريي باكسي، ولا اذا كان عندك واحد راه ديجا ماريي ولا باكسي وعايش معاك تكتب هنا قداه. هنا انفورماسيون تحب تكتب باغ اكزومبل اونفون ا شارج 19 اونفون ا شارج باليش انا شا بغيتو تكتبو ولا خليوها. وهذه هي الرسمي لا ديكلاراسيون. هنا وقتها بديتي تخدم لا دات دو ديبي داكتيفيتي اون فرانس. وقتها بديتي تخدم خدمة تاعك باغ اكزومبل 2019. Voilà, 2019. Année de revenu indiquée نديروها تاع 2019 ما كانش يعني ديكلاري تاع العام اللي فات. فوالا واش هي اخر لو تريتمون سالير. الناس اللي خدامه تخدم نورمال تشوف لو نت امبوزابل تاعها تاع العام نورمالمون تلقاه في ديسمبر، ولا تطلبو من الشركه اللي يخدم فيها ولا لا سوسيتي ولا ليسونسيال، وتكتبوا لهنا لو نت امبوزابل تاع العام لهنا في هذه. فوالا في لاكاز تاع تريتمون سالير. هذه هي الحكايه. واللي عنده بونسيون ولا روتريت ولا رونت يكتب لهنا في هذه. كل واحد يقرا حسب. لا منجمش انا نعرف هذو كامل. يعني معظم الحراقه ما عندهمش هذو ريفوني فونسيي وشارج ديدكتيبل، يعني ما كان له نهضروا عليهم. فوالا يعني لا ديكلاراسيون تخص الخانه هذه فرات تريتمون سالير. السالير تاعك ديكلاريه لهنا، والمستحسن ديكلاريه صحيح. وهكذا نكونوا عمرنا واللي يحب يسني باغ اكزومبل هنا يسني هنا باسكو مكتوبه سيناتور دو او دي ديكلارون. كاينه هذه هكا مكتوبه remplir et signer. Voilà, créer une signature. Voilà. Signer ici. Par exemple, on avait la signature taille. Terminé. فوالا وهكذا نكونو كملنا. نديرو كيما هكا. فوالا المهم كي تخرج هو راه يسجل اوتوماتيك دوكيمون انريجستري. هذا فيما يخص لو فورمولير. هاوليك تحطو ابار. ودركا ندير فيديو ثاني نشرح لكم فيه كيفاه تبعثوا هذا لو فورمولير مع لا بيس جوستيفيكاتيف ديدونتيتي. راح نكوبي دركا ونخلي لكم الفيديو الثاني. يلا السلام عليكم.